صباح الخير، صباح الورد والياسمين على الغزالات ديالي. كيف ما كتشوفوا وصلنا بخير وعلى خير الحمد لله. دابا حنايا في كازا. كيف ما كيقول واحد المثل التركي، انسان كوش مثالي. يعني تا الناس تا البني ادم رجع سبحان الله فحال الطير. كل مره فجه مثلا ماشي بزاف. حنا في تركيا جينا لكازا، من كازا مشينا لطنجة، عاوتانك طنجة، ها حنا رجعنا لكازا الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. المهم كيف ما كتشوفوا الدار مقلوبة يمها على باباها، وحنايا انا وميرفت نوضنا شويش مبكرين باش نشوفوا اش غادي نديرو. بديناها بالفطور، واحد الفطور سريع كان، ما طولناش ما جلسناش بزاف، لان غادي نخرجوا ان شاء الله. الزوج الكريم نعتنا هنايا على واحد كارفور، وعمري انا ما شفتو. العام اللي فات جيت ولكن ما كنتش كنخرج بزاف باش نكتشف الحوام وشني كاين. ولكن دابا ان شاء الله غادي نخرج انا وميرفت، غنمشيو غادي نكتشفوا هاد كارفور فين هو. ميرفت هي كتسناني. ميرفت راه هي في مجبده كتسنى، باقا فيها السمير ديال الصفار ود رمضان ود العياد المدرسه. المهم غنخرجوا ان شاء الله، نمشيو نتقداو ونكتشفوا داك كارفور ونكتشفوا شويه الحومه ديالنا. هاد الحومه ديال كازا حنايا كنتواجدوا في شنو اسمها ميرفت هاد الموطع؟ ايمرزولا. حنا هنا في ايمرزولا. نخرجوا شويه بشويه نتاخروا، لان خصني برودوي اللي غادي نعمل به ميناج للدار. كيف ما كتعرفونا حنايا وجه تماره فيما مشينا عندنا من نحكو ونهردوه بما كيعطيناش الصبر. واخا الزوج الكريم عملنا زعما شويه ديال الحويجات اللي خصهم يتصبنوا، كلشي مشى الامايا، ولكن ولا بدا من الثلاجه غتنظف، الكوزينه كذلك، ومثال الحويجات اللي ناقصين غناخذوهم ونرجعوا. وهنتوما معنا، نهاركم مبروك. انا كنت كنظن كارفور غيكون بعيد علينا، ولكن حتى 3 دقائق ماشي كامله وصلنا له. كيريش برده كاع. سمعت بان صغير هاد كارفور، ولكن فهمي ميرات كتضحك كتقول لي انا كنهرب منك وتينا كتخرج عليا من قنوته. غادي نشوفوا ان شاء الله. خصني غنبدا من المواد ديال التنظيف باش يبقاو هما في الشاريون تحت. عاد ويلا غادي ناخذ المواد ديال التنظيف ونخليهم هما للخاره، ولا نعمل لهم شاريو ديالهم بوحديتهم. كاين كلشي كاين موجود الحمد لله، على بركه الله.
رجعنا من كارفور، خرجت واحد الشميشه تبارك الله. كنا مشينا غير تقريبا هذه ساعه ونص ديال المدينه باش مشينا، كانت الدنيا مبرده ما عندي ما نقول لكم. دابا اختكم شويه بشويه غادي تاقلم مع الجو ديال كازابلانكا. المهم مشينا خدينا غير الحاجات اللي ولا بدا منهم. كيف ما كتعرفوا الدار ملي كتكون خاويه ما كيكونش فيها الانسان اللي كيطيب. الزوج ديالي الاكثريه كان كياكل على برا، ولهذا حاولت ناخذ غير الحاجات اللي غادي نستعملوهم في الفطور والغدا. بحال العسل، خديت واحد العسل. عندي نسكافي جبتها معايا، هذه خديتها زايده محتاجه. جبت شويه ديال المكرونه، وخديت هذه اللازانيا محتاجه حتى هي، لان واخا حنايا كل نجي دابا ماشي كل نهار غادي ناكلو في الزنقه. العدس متوحشاها بزاف مع شي شوايه السردين. خديت العدس، اللوبيه، المكرونه هادي ولا بدا منها. هاد الحويجات اللي جبت وجبرت اللي ولا بدا منهم هما هاد الاكياس ديال الثلاجه. التون، اكتيفيا، منديل. هاد المناديل كنحتاجوهم بزاف. وهاد كارت ديال السولفيريزي والورق ديال الطاهي غنحتاجهم ان شاء الله. ولا عدلت معكم الوصفات. والحاجه اللي مهمه هي الطحين. خديت هاد الطحين هذا ما عرفاش بقى دابا ما عرفاش النوعيه ديال الطحين شكون هي اللي مزيانه او لا، ولكن غنجرب. خديت الطحين ان شاء الله اليوم. وإلا ساليت التنظيف ديال الثلاجه بكري غادي ندير لكم واحد البريوش تركي كيجي غزال رائع. ها هي شنو خدينا. خديت الكاريط ديال المطبخ. جبت واحد هذا ديال يوموشاتجي، ما عرفاش يوموشاتجي شنو كنقولوا له. هذا ديال الفلور. بونبون ديال لي بونبون ديال ميرفت. وهنايا بعض المشروبات هادو ميرفت التراث راسه. الروز والبلبوله المشهوره اللي كتحماق عليها حنا. فيما مشيت تابعاني البلبوله كتعجبني بزاف، كتعجبني خاصني برد فيها الجنون باش حتى وإلا مشيت ما نديش معايا الطحال. هادو خديت منهم 3. جبرت الزوج الكريم واخد شنو اسمهم تقاوات بيان وداكشي هذاك، والرضيمات اللي كانوا عندي قبل ما عرفتش واش تهرسولو اولا تسيبو، ولهذا خديت من هادو 3. حتى في تركيا خديت عليه بحال النوع هذاك يعجبوني بزاف، غادي نستعملو. الحليب ولا بدا الحليب نتوما كتعرفوا كنستعملوهم بزاف، كنستعملو الحليب بزاف. البيض والمواد اللي مشيت عليهم اللي هما اساسيين هما التنظيف، لان عندي التصبين ان شاء الله غادي نصبن الكنب ديك الغشاوات ديال الكنابيات والمايز. وهذا شنو هذا ديال الالومنيوم حتى هو نحتاجو من الفرن. ميرفت كيعجبها الطوست. وهادو كيف ما قلت لكم هادو خديت منهم 3. والحاجه اللي ما كتستغناش عليها ميرفت ملي كتجي للمغرب، الرايبي جميله يا سلام. ميرفت كتشوف فيا كيعجبك، ما كتهضر ما كتنطق، حتى الصوت ما خصهاش يتسمع. وهادو د ميرفت. دابا الا بغيت نهضرها غادي نفتح هذه غير غنفتحها
هاي والله هاي بدات كتغنزري وهاي داك صافي نفتح لك ها هي ديالك. شنو اخر في هاد الساعه هادشي اللي كاين، الله يجعل شي بركه. ننظف الثلاجه ان شاء الله، ونرتب المواد الغذائيه اللي غتدخل الثلاجه واللي غنعملها في اللي غنرتبها. وها نتوما معايا. وهنايا اللي عليهم العمده نسيت ما قلت لكم هي الكاميرا او تون ماتيشا هادو غنبداو بهم. هما الاولى دابا انا وميرفت نرتاحوا عليهم واحد نص ساعه ديال المكانه، عاد نبداو الخدمات ديالنا. غزالاتي هنايا كاين بزاف ديال الحويجات اللي نضطر نسيبهم ونخرجهم. كيف ما كتشوفوا فحال هاد الادويه اللي كانوا بقاو لي من العام اللي فات هنايا. غادي ننظف الثلاجه هي الاول، عاد نرتب فيها المسائل اللي خدينا جدادي. هنايا كيف ما كتشوفوا بتكون قفطت، الحراره طلعت. غزالتي هنايا من بعد ما زولت كل شيء قوست عليها بواحد المنشفه يابسه، ما بغيتش نحديها بالماء بزاف، ولكن دابا غادي ندير لها الخل. كيف ما كتشوفوا الخل الابيض هو اللي غنعقم بها الثلاجه ديالي. هايدا غنبقى معاها حتى نساليها كامله ان شاء الله ونرجع معكم. هنايا غزالاتي من بعد ما نظفت الثلاجه بالخل مزيان كيف ما كتشوفوا، رجيت باش نركب هذا واخا ما متاكداش من الاماكن ديالهم بالضبط. عيني وميزاني. نسى مساكن دائما فيما مشاو تبعهم تماره، الله يطول لهم في العمر ويعطيهم ربي صحتهم جميع نساء العالم. هادو هما
هنايا غنبدا في التنظيم ديال الثلاجه. اي حاجه غنمسحها. هادو تعملوا في النيميره مرفات، تعملوا ولا تخليهم؟ ها يوم الطلاق ياتر. غزالاتي كيف ما كتشوفوا كنكون ساليت التنظيف ديال الثلاجه. ها هي غير بالماء والخل رجعت كتبرق ونقيه. غزالاتي غيكونوا باقي لي هادو غنستفهم وغنكونوا ساليت الترتيب ديال المواد الغذائيه ديال اليوم باش ندوز نعدل معكم البريوش. تعاونني فيه مرفات ان شاء الله. غزالاتي هنايا كيف ما كتشوفوا جات المساعده ربي يخليها. شكرا بزاف جزاك الله خيرا. ملي كتشوفني عييت كتداخل كتقول لي بركه انا نعمل هادو. حتى كتشوف الشغل تسالى. الحويجات بحال هيدا اللي كيكونوا صغارين كيعجبوها. كيعجبها الديزاين. هي ماشي فحالي انا اللي عطاها لي على الهريد وعلى الحكان. المهم هادو البنات خديتهم ب10 دراهم من كارفور. كانوا عاملين لهم 15 ديال الدراهم. هي مرفات اللي عجبوها في الحقيقه بحكم حتى انا في تركيا الفيديو اللي كنت عملت ديال المشتريات شريتهم بحال هادو وعاجبيني بزاف الحقيقه. غادي تستف فيهم مرفات هاد لي بونبون ديالها وهادشي ديال السقاطه. وانا غادي نوجد ان شاء الله المقادير ديال البريوش اللي قلت لكم، ولكن ما غيكونش هذا مقطن بحال اللي قلت، لان حتى جيت وستفت الثلاجه عاد اكتشفت بان الخميره ناقصه. حنا ننسى دائما سبحان الله عندنا الحويجات كيبقاو ناقصين واخا تعيا تسخر. هذيك تنسات لي ماشي مشكل. ندير بريوش غير بالخميره ديال الحلوى. وهانتوما معانا
هنايا جيت باش نعدل معكم. كيف ما قلت لكم كنت غادي نعدل واحد البريوش كيجي قطني. بحكم الخميره نسيناها، غادي نعمل واحد البريوش كيجي بالخميره الكيميائيه، حتى هو كيجي مقرمش غزال، كيصلح الفطور الكوتي لوليدات المدرسه وساهل دغيا كيوجد. ها نتوما غادي تشوفوا معايا سور بلاص. عندي هنايا المقادير: 125 غرام ديال الزبده، ها هي تكون على حراره المطبخ، تكون دايبه. قد ما كانت الزبده رطبه كيكون مزيان. كاس صغير ديال اليوغورت، كاس ماشي مملوء صغير ديال الزيت، واحد خماره د الحلوى. عندي هنايا القليل ديال الملحه، وملعقه ماشي مملوءه ديال السكر، وكنحتاج 4 ديال الكؤوس ديال الطحين، وخماره ديال الحلوى. ندوز على بركه الله. الخميره هي الاخيره غنخليها. غنضيف الزبده، اليوغورت، وكاس صغير ماشي مملوء ديال الزيت. وسمحوا لي نسيت البيضات، 2 ديال البيضات حتى هما. الاصفر غادي يكون في الداخل، لا غنزوقو به، والابيض في العجينه. جوج بياض البيض غيكون لون داخل في العجين، والاصفر للتزيين. ها هما. وهنايا غادي نضيف ملعقه صغيره ديال الملحه، وملعقه كبيره ديال السكر. السكر كيبقى اختياري، تقدروا ما تستعملوش. كيف ما عارفين يدي شويه عيانه، ولهذا دائما كنحاول هاد المقادير الاوليه نخلطها بالخلاط. وغادي نضيف الطحين تدريجيا. نورمالمون كياخذوا 4 ديال الكيسان، ولكن نتوما على حسب النوعيه ديال الطحين. كاين اللي كياخذ 4، كاين كل مره سبحان الله الطحين على حسب النوعيه. غنخليو معنا هذا، وغادي ندوز ايدي هنايا غزالاتي. كيف ما كتشوفوا العجينه ما خصهاش تطلع قاصحه، كتجي على هذا الشكل، خصها تكون رطبه باش كيجي بها البريوش هشيش ومقرمش. كيف ما قلت لكم نوعيه الطحين كتختلف. تبارك الله هذا الطحين اللي خديت خساره سيبت الكاغيط ديالو، رائع رائع غزال. ما خداليش حتى 3 ديال الكيسان، نورمالمون كياخذ 4 ديال الكيسان. هي قد ما خدات الطحين قليل كيجي البريوش زوين. دابا غادي نضيف لها الخميره ديال الحلوى، لان هاد الخميره الكيميائيه في الاخير هي اللي كتعطيها داك كتنفاخ وكتجي هشيشه. هنايا من بعد ما قسمت العجينه ديالي بشحال خرجوا 3 6 9 12 13 15 16 19 حبه خرجت.
عندي هنايا الجبن. الزوج ديالي كيعجبو هاد البريوش هذا بالجبن، ولهذا غادي نعمل واحد الكميه فيها الجبن غير عن هيدا عشوائيه، وبعد منهم غادي ندير فيهم الزيتون. كيجيو رائعين وخفافين. وإلا كان جاي شي ضايفه ولا ما عندكم شي باش ديروا البوتي اولا دغيا كيوجدوا وكيجيو لذاذين. كنتمنىكم تجربوهم، خفافين ظرافين، احسن ما كل نهار حنايا في باتيسري. والله الا كاين الغلا الحاجه اللي هي كاليتي وزوينه. على الملاحظه اللي شفت كاين الغلا، ولهذا الواحد يعدل الحويجات في دارو ويعرف اش كياكل. ما ساليتهم دهنتهم بصفار البيض، وطريقه التزيين كتبقى اختياريه. تقدروا تزوقوا بحبه السوداء اولا الزنجلان. انا ما كيتواجدوش شي جوجهم، وبغيت ندير هاد الشريطات هيدا، وغادي ندخلهم الفران على درجه 180 تقريبا 30 ماشي 30 دقيقه ولكن 25. غزالاتي كيف ما كتشوفوا البريوش هذا هو اللي غادي يقدر يوجد في واحد الظرف وجيز. ميرفات شتو على فعايل كتعمل. ما غنقطعش، غنخلي هيدا هاد الفيديو كيف ما قلت لكم. غير تعملوا الماء يطيب، ما تجيو تلقموا الشيء حتى يكون البريوج ديالكم واجد. كيجي رائع. كنتمنىكم تجربوها البنات. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك وبارطاج مع الاصدقاء. احبكم في الله. انا كيف ما قلت لكم برير ديال اتاي واجد وجداتو ميرفات الله يرضي عليها. وإلى الفيديو القادم إن شاء الله.